السلام عليكم ورحمة الله، اهلا وسهلا، مرحبا بكم، مرحبا بالاخوات المشتركات، الغير مشتركات معنا في القناة، اللي ماشي مشتركين معنا في القناة اشتركوا معنا في القناة وضغطوا على زر الجرس باش يوصلكم جديد. الطريقة تاع اليوم طريقه سرابت نتاع اليدين. جبت لكم قماش ماشي كيما اللي درتها لكم في الاول، قماش من نوعية اخرى، بالك هذا كاع راكم شايفينه. هذا يدير 12000 المتر. جبت 2 متر، 2 متر نتاع قماش يخرج لي 10 نتاع السرابت، غادي نخرج به 10. ندير لكم الطريقة كيش تخرجوا به 10 ويخرجوا كبار، ما يخرجوش صغار، ما ديرلهمش بيت كفوهم. جبت لكم حاجة، كاع البنات كانوا يقولوا لي، كاع البنات بزاف البنات اللي قالوا لي ديري لنا l'accessoire تاع الكوزينة بالسكاي. اخيرا جابوا لنا سكاي، عندنا محل مغنيه جاب سكاي. هذا هو السكاي تاعنا، ما كانش عندنا هنا مغنيه عليها، ما درت لكم به حتى حاجة، لكن ان شاء الله غادي نبدا ندير لكم به تاع الكوزينة. نتوما اعطيوني في التعليقات واش راكم باغيين ندير لكم. هذا هو الجلد نتاع السكاي، ها هو. المهم نتوما اقترحوا عليا واش ندير لكم بالجلد تاع السكاي. عاود جبت هذا، لكن هذا باش نغلفوا به نتاع الكراسة، غادي ندير même تاع الكراسة نتاع المطبخ تاع الكوزينة. 2 متر تاع قماش، ها هنا 2 متر، 2 متر شحال تجي فيها؟ 200 سنتيم طول، راها درك 200 سنتيم، والعرض اللي فيه ها هو هنا، نعطيكم حتى شحال فيه العرض. هاد القماش ما يجيش عريض كما القماش تاع 28000. ها هي هنا، شوفوا العرض فيه 2، فيه 93 سنتي، والطول نتاعه راه فيه 2 متر. تسرحوا بهذه الطريقة، تطويوه على زوج. ها هو شوف، ها هو، تجيو هنا على العرض نتاعه على ديك 93 سنتيم وتطويوه هكا، تطويوه بهذه الطريقة، نطويه على زوج، هذا كاع 2 متر. ديروهم مشروع، يجيو ديروهم للمطبخ، تقدروا ديروا بهم، تقدروا ديروهم حتى مشروع. قلت لكم هكا بهذه الطريقة تطويوه بهذه الطريقة. هي طويتها على زوج، طويتها على الجهة نتاع العرض، الجهة نتاع العرض هذه شوفوا شحال فيها، تخرج فيها السربيته هنا يخرجوا زوج، 46 سنتيم، 46 سنتيم طول. هذه نخرج بها جوج سرابيت، 46 راها من الفوق و46 راها من التحت، يخرجوا لكم زوج تاع السرابيت. والعرض نتاعهم هنا ديروا كيما نقولوا ديروا 41 ونص، 41 واحد، تزيدوا عليها واحد شوية باش يخرجوا لكم السرابيت، يخرجوا لكم 10، يخرجوا قد قد. هاي شوف هاد الطريقة هنا، عاود نعبر هنا كيف كيف، هاي تشوفوا مليح هنا، هاي المبتدئات، ها هي عاود هنا 41، قريب 41 من لهنا. هاي خاصني نخرجهم السرابيت، هاي هكا بهاد الطريقة نخرجهم قد قد هنايا. هاي نجي هكا ونقصص احسن منا، راني متراسيه مليح هنا، هادو هنا نقصص بهاد الطريقة، بسم الله. هاي يخرجوا كيما نقولوا السرابيت يخرجوا لكم وافيين، يخرجوا تخليهم تاع العطفه هنايا، بسم الله. هاي درك نقصصهم كاع قد قد، تبعوا الخط ولا تجيو في الوسط، المهم باش تكفوا هنا تجيكم الكفة. هاي السربيته تاعي قصصتها هنا، عاود نقسمها على زوج ونكف السرابيت نتاوعي، نكفهم ب10. هاي ها شوف، هاي السربيته تخرج كبيرة، هاي تخرج وافيه هكا السربيته نتاعنا. ها شوف، هاي نطولوها بهاد الطريقة. دوك واش ندير؟ دوك نكفها، ندير كفات، الكفات راكم تعرفوا ديروا الكفة، ديروا كفات صغار، ما تكبروش الكفات باش السربيته تخرج لكم. ها هما السرابيت عاودنا عندنا تاع الدار، ها هما كاين كيما نقولوا كاين اللون الاحمر، كاين القماش راه كاين. شوف ها هما هادو اللي نشريوهم انا، هادو اللي نشريهم يخرجوا لي غير صغار. ها عنده هاد القماش فيه اللون الاحمر وفيه اللون الاسود وفيه اللون كيما نقولوا اللون الازرق، فيه الالوان، تبغيو الالوان عنده فيه الالوان. انا جبت هاد اللون ال marron، جاي كلي قهوي هاد اللون. ها شوف، هاي شوفوا حنا نشريوهم صغار، هادو نشريوهم غير صغار، لكن اللي نخدموهم رواحنا يجيو شوية وافيين، تخدمي روحك احسن من اللي تشريها. المهم نقصص كاع السرابيت نتاوعي يخرجوا لي 10، نوريكم شحال يخرجوا لي، نقصصهم بالطريقة اللي قلت لكم. درك واش نزيد؟ درك عاود غير هنايا كيما راه هنا ندير 41 سنتيم ونص، لا ندير على حساب السربيته هكا. شوف عاود نولي نحط هاك ونولي نقصص باش يخرجوا لي السرابيت قد قد. قصصتهم، هيا قصصت السرابت نتاوعي، ها هما. شوف هيا هنا شحال من وحده، هاي وحده، هيا زوج، ها هي 3 4، ها هما. عاود قلت لكم يخرجوا 10، 5 6 7 8 9 10، ها هما 10 تاع السرابيت. تبغيو ديروا 12، تجيبوا 2 متر و42 سنتيم، 2 متر و42 سنتيم يخرج لكم 12 سربيته. المهم نمشي للماشينه نكفهم 4 تاع الجهات، ندور عليهم كاع الكفة ونوريكم النتيجة. النتيجة النهائية نتاع السرابت او الطرشونات كملتهم. ها هما السرابت قلت لكم يخرجوا وافيين، يخرجوا ملاح. ها هما شوفوا خرجوا لي كما نقولوا المقاس تاعهم يخرج مليح. هذا هو المقاس تاع السربيته نتاعنا. كيما عطيت 2 متر تاع قماش يخرج لكم 10 تاع السرابت. من هذا القماش يدير 11000 المتر. تبغيو تستافدوا منهم كمشروع، هذاك الاختيار لكم. المهم تخدموا تروحكم في المنزل في الدار هكا احسن من اللي تمشيو تشريوهم من المحلات. هاي المهم انا باش هكا استفدت منهم روحي. شريت من المحل، لكن خرجوا لي شوفوا خرجوا لي صغار بزاف، هاي ماشي كبار. لكن تشريو هكا القماش تخدموا وحدكم احسن من اللي تشريوهم. تبغيو تستافدوا منهم كمشروع تحسبوهم 5000 الوحدة. هذه هي النتيجة النهائية نتاع السرابت نتاعنا، ومع السلامة ونتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله.